السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي المشاهدين في كل مكان، حكم الله وابقاكم. خوتي قال لك ما كاينش عيد، العيد كاين، كلشي كيشري تبارك الله، كلشي عنده عقيقة وكلشي عنده سبوع وكلشي عنده تبارك الله. السوق عامر كما كتشوفوا، الشرايه كاينين، كلشي كاين. اللي مخرج شي حوليك تقول لي ديال من هذا بشحال شاري بشحال هذه، يقول لك عقيقة، هذا ماشي العيد، هو راه العيد. هما يحرموا في الرزق، يحرموا في الضحية. خليكم معنا ان شاء الله خوتي، ما تزابطوش الفيديو، ان شاء الله غادي نصوروا لكم ان شاء الله الاثمنه والاسعار ان شاء الله مختصرين. خير كاتب والله ما لقيت منين ندوز، بالله ما لقيت منين ندوز. الزحام تبارك الله. شوفوا ذيك النهاريات كي صورت لكم كانت خاوية. خليكم معنا ان شاء الله، نقول لكم الاسعار دابا ان شاء الله. غادي نبداو نديروا السوق نشوفوا المليح، نقول لكم الاسعار ديال الحواله ان شاء الله. دابا كبير الصغير الميان. كاين السردية، كاين البرقيه، كاين حمرة الراس، كاين كلشي خوتي. السوق عامر تبارك الله كما كتشوفوا، رحبه عامرة. باقي يلاه 6:30 ديال الصباح دابا. دارنا ما ضريب راك الشاعر. هذا 60,000 الدراري، 56 واقيلا. كما كتشوفوا عطينا 56، كيقول 60 باغي فيها. يعني اثمنه متوسطه، ماشي غالية ماشي رخيصة، هي اثمنه متوسطه، لا شي غالية ماشي رخيصة. ديال داك العام اللي كان 120 دابا 60، طايح النص الحوالي دابا، ومازال من القدام يقدر يزيد ثاني، حيت كاين السحب على الحواله. الناس كتشري الحواله دابا، واخا ما كاينش العيد كيشريو. كنعاود ناكد لكم ثاني، الناس سولت جوج الناس ما بغاش تصوروا معايا، بغاش يقولوا الثمن، قال لك لا عندنا عقيقة. هي ما عقيقة ما والو، غيذبحوا خزنا ملك البلاد وسيدنا الله ينصرو، قال ما كاينش العيد، والناس كاين اللي كيشري دابا. بقينا ما فهمنا حتى حاجة، والله ما فهمنا والو في هاد البلاد السعيدة هادي. اش غيعيد شي ما غيعيدش. شحال سمع فيها الرهيبة؟ اسهل لك امور. ثلاثة وثلاثين ألف باغي فيها يا خويا، 33,000 ريال. شوف خوتي السوق كي تبارك الله، انتوما باقي الشري ما لا ما دريتيش غادي لا معقول. الحويليات كاينين 34، كاينين 30، كاين 26، لكن شي حاجة صغيرة. شي ديري اليوم دابا هادو عاطينو 58 جملة، كيقول 58 فيهم جملة هادو. 58,000 ريال بحال ديك العام داير 120,000 و 130,000 هادو. وكان العيد هاد العام كون دار مليون 10,000 درهم، لكن دابا 58,000 ريال 56 يبيع. كما كتشوفوا السوق عامر انتم اخوتي، والله السوق ما عندي منين ندوز والو. السوق عامر بالحواله تبارك الله، الناس كتاكل وتقيس، كدور وتقيس. خوتي مشكورين، فضل منكم ماشي امر، ما تنسوناش باللايك، الله يجزاكم بخير، وديروا الاشتراك في القناة اللي ما اشتركش اشترك في القناة باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. خوتي تبارك الله، الله يدخلك في الصحة والسلامة. مشاو اخويا، ما تحبش مشاو ان شاء الله. 56. الله يبارك، زوينين، 56000 ريال خوتي، حواله زوينين تبارك الله. الله يسخر لهم. 112000 ريال، 56000 ريال الواحد. كاينه حتى الحمراء الراس، هي كاينه برقيه انت حضيتها هي. كما صورت لكم خوتي دوك الجوج اللي خارجين قبيلة ب 56 56. الناس غتعيد هذا العام هذا. صوروا شحال خدا هذا. كتبقى حرية ديال الراي خوتي، كاين اللي كنسولو بشحال شرا، كاين اللي بغى يقول لي ويقول لك ما تبينيش ما تصورنيش، ما عطاش مخلوعين هما. اذا بغاو شاري الحولي باغي يقول لك ما تبينيش ما تصورنيش، وشاري الحولي اللي عطى الله عطاه، ولا ما تصورنيش ما تبينيش. لا يلا تبارك الله، حواله تبارك الله، تبارك الله. الساعة كي دايرة هادو ثنايا ورباعيات، هادو ثنايا ورباعيات. هادو هادي السلعة ديال قيسر، كاين اللي تباع منا، الله يوفق مولاها اللي شرا. هذا اللي صورت لكم قالوا لي تباع ب 70، وهادو الكبار ديالهم كيقول 156. جوج الكبار الغلاط 156. هادو السلعة ديال قيسر، هادو ثنايا السن ورباع. كما قلت لكم تباع ب 76، هذاك اللي كان في كروسه دابا تباع ب 76. ما كيبغوش يبانوا، كيقول لكم ما تصورناش. اي والله يصوب، الله يصوب. ولكن تبارك الله السلعة راه مليحة، هذه السلعة ديال مليون و10000، مليون و20 ديال العام اللي فات. هذه بقات هذا العام كنت بعت مليون و20000 هذا العام هذه، دابا ما كيبقروا فيها ب 76 70. تبارك الله على الحوالات العام كاينين. لا ماشي هذاك اللي تبارك الله. الغنم تزادت على السوق اللي فات، تزادت واحد 25%، كل 1000 درهم تزادت فيها 5000 ريال خوت. والله ما لقيت منين ندوز بالحواله تبارك الله. انا ولا تبارك الله هذو اللي عنده البروستات ديالو مرضو. من اكتوبر زدنا. طريق الله يرحمه. نعطيكم بعجاله وباختصار الحواله الزينين اللي زوينين واللي غلاض كبار، اثنين والرباع راه من 50 ل 80، من 50 ل 80، يعني 50 حولي زوين كبير، 80 حولي كبير حتى هو ديال مليون ديال ذاك العام. وعاد راه كيقول لك السوق راه طلع دابا، ماشي ما كانش وكان العيد هذا العام والله 80 لا جابت حاجة بالله.